أنت يا سيدي سعيت في طلب الضال كأب حقيقي تعبت معي أنا الذي سقط ربطتني بكل الأدوية المؤدية للحياة أنت الذي أرسلت لي الأنبياء من أجلي أنا الماء أريد أعطيتني الناموس عونا أنت الذي خدمت لي الخلاص لما خلفت ناموس كنور حقيقي أشرقت للضالين وغير العارفين زمان أتيت إلينا على الأرض أتيت إلى بطن العذراء أيها الغير المحوى إذا أنت الإله لم تضمر اختطافا أن تكون مساويا لله شكل العاب باركت طبيعتي فيك أكملت ناموسك عني أريتني القيامة من سقطتي أعطيت إطلاقا لمن قبض عليهم في الجحيم أزلت لعنة الناموس أبطلت الخطيئة بالجسد أريتني قوة سلطاني وهبت النظر للعميان أقمت الموت من القبور أقمت الطبيعة بالكلمة أظهرت لي تدبير تعطفك احتملت ظلم الأشرار بذلت ظهرك للصياد وخدي أهملتهما للطف
لأجلي يا سيدي لم ترد وجهك عاد.